كميت وعلو تخاتلتي مدبات معكل جول سبورت نلومي سولوس 21 حملة زدالنا يوكالاي زور تحست علتاو زيناتات سبورت حيزنا تقربنا لنا مكتتالكم بأخبرت نعدم بالجماوي تقال دماي قدم بشكلتا ريمكو يفونوبول اب مبل 10 6 مدرخ زور فرنسا بناي ولقنا غزي وددر عود كخون كيلوم اتي تمال عرفتي وسيد زو على زور فرنسا لومي ناب مدبواب استملسلو ريمكو يفونوبول نز 26.1 كيلومتر زنبرو ناي ولقنا غزي وددر ب 32 دقيقه 10 تشعت كاليتن بمززام حنصاص بمرغاص نونا دبچ ماليا تادي بوكا جاب 28 كاليت بليصواتيوم يغون برزي چامبيون عالم اب 15 مدرخ استمزغب عواتم اب حافشاوي ناي غزي بيچ اماليا صلوا كمصالو ايكالن ابزان ناي لوم مدرخ ريمكو يفونوبول قداماي تادي بوكا جاكالاي ماتياس كجل سالساي بوليس يكساس رابعاي اسا دولتر حمشاي ترتا اتيوم ايرتراوي تقداماي ابال NSN سايكلين تيم بينيام غرماي مبل 232 ترتا حيزو وددرو بسلام زازيموم ابناي صباح 17 مدرخ تادي بوكا جا بيچ اماليا مادس بيدرسن قتل ماليا تادي بوكا جا نطبطاب ماليا دولتر دما ناينا اشتو صعدا ماليا حيزوم كاتيوم كتما لندن كلب أرسنال نبرازيلاوي أكافافالي برونو غمارش نمفرام نيوكاسل يونايتد بوقعي كتاو زررف كفيتا كمزلا تغليصوم بمسرت سبساب غازيتا ذا تايمسن عبيت معكنا زينا سبورتن چامبيون بريمير ليج أرسنال هادي كابتوم ابزي كرامات صعابيو مسرح مسغار نمفصام افتطمتول زلاوان كاب مونغونياتات نافقتاو زررب اتي الله يبلوم زود 28 عامت أكافافالا قديمون كلب نيوكاسل ناب أرسنال كصنبر زلو صنع دليت بمحبار افتعت ميكيل ارتيتا كصاوت اب لندن كنبر اب چامبيونز ليج اوروبا دما كوادادر يدل مهلاو وكلتي يزاربوم ارسنال اقديما استاسوس مليون باوند كتوصدلوتو مخانا ملكيتا كوانت نبرت نيوكاسل جن نتناي مجمريا تحت واغا نصيغاتيا صبصابات كم زحبرو استات 75 مليون باوند زبصح وقعو چرتا جن حلفتي نيوكاسل اصقام وسانه كوسدو كغددوميوم ازو مسكوت مسغار نساندرو تونالي بتوتنهام نانتوني غوردن دمام ببارسلونا سيناتوم زلاني كاستل نحلقا غانتا كتشوتو دليت يبلان يغون امبر فاينانساو دروتنت مالت حدا عابي قدم مدلاو انترا تفصيمم واقع داغاكتا تكتقدد تخيليا ولق اولات قداي كم زيكونن بمتكل درومس دنبنايت تصاوتاي زي ترادادو سمم معلوم زي كمزيل نهالو كلب أرسنال دحرتي هندبتاو تشيلسين تصاوتاي كلب أستون فيلا مورغان روجرز غبرتو علچويا نغو مارش قصر حاد علامه ماكل ميدا كخون ابلعلي بورد أرسنال قلطف تصاوتي فتيرولهم سعودية كلب الهلال نود 24 عامت ناي كنفات كعي سامرفيل لمفرام سويستا يونايتد بتقلالا ب 8 مليون يورو بتصح واغا سممع فصيمام بمسرت سبساب كيلا مسغار تصاوتي فابريزيو رومانو اف غازيتا ذا اتلتيك تاع سعودي بروليك كلب نتوعل كابتا ب 5 مليون يورو تعصب افدق زنبرت ناي سريا كلب روما چوياتو يبل بزيكازي ننوح اوان زصنح وعل كغبر دلو زلو هولندا اتقعي سامرفيل الهلال اب 1 عام سبورت 15 مليون يورو زقمت عامتاو دمز بمقربا نتي كلب روما اب 1 عام سبورت 4 مليون يورو كتوزهبت تعدل ماي كمزاتو ارغاغيصلام قدمي وقعو مقعزو اقديمو حكمناو مرمرا مدف كغبر تتحيزلهم ابز حجوان دما ناي موداتا فقاد كلبات امززام يركب مهلاو صبصبات يردوم ويستهام ناب چامبيونشيب دحر مورادا نسامرفيل بترق ገንዘብ ተፋኖ ትጽቢት በሰፊው ይግበር ነሪዮም ከም ባል ማንቸስተር ዩናይትድ ቸልሲ አስቶን ቪላ ዛምሰላል ዓለወት ክለባት አውሮፓውን ከነታቶ ከካታላን ክለዋ አልሂላል በዘካይረቶ ዕጡቅ ፋይናንሳው ደፊት ግና ሞዳታ ነቲ ተጻዋታይ ተዓዊታትሎም እቲ ሓላይ ዘይብሉ ገንዘብ ክለባት ሳዑዲ ዓረብ ነታ ኣብ ምብራቅ ለንደን ዝመደብራ ክለብ ዌስትሃም ዩናይትድ ንጋንታ ዳግማይ ንምህናጽ ሩኢ ርእሰ ማል ዝባዩም አስቶን ቪላ ነቲ ሞርጋን ሮጀርስ ገዲፎ ዘሎ ባዶ ቦታ ንምምላእ ንናይ ክንፊ ተጻዋታይ ክለብ ቸልሲ አሌሃንድሮ ጋርናቾ ናይ ምዕዳግ አማራጭ ዘሎ ሃንደበታዊ ናይ ልቃሕ ጨረታ ብወግዒ ኣቕሪባ እዚ ተባዕ ናይ ዕዳጋ ስጉምቲ ብቐጥታ ድሕረቲ ቸልሲ ንሞርጋን ሮጀርስ ካብ አስቶን ቪላ ብክብሪ ወሰን ብሪጣንያ 117 ሚልዮን ፓውንድ ክተፈርሞ ምስምማዕ እዩ
ኣብ ከተማ በርሚንግሃም ዝመደበራ ክለብ ኣስቶን ቪላ መጀመርያ ነቲ ቦታ ንምሽፋን ዮሃን ማዛምቢ ኣፍሪማቶ እኳ እንትነበረት ኣሰልጣኒ ኡናይ ኤምሪ ግን ዝመጽእ ዓመት ኣብ ቻምፒየንስ ሊግ ኣውሮፓ ጋንቱ ንምድልዳል ቁልጡፍን ቀጥታውን ናይ ክንፋት ቃይ ንምምጻእ ቆሪጹ ከም ዝተልዓለ ይንገር። كم وصيت نايزون بمسرة كيلا مسجار تصاوتي فابريزيو رومانو أبيكس أكاونت أستون فيلا نحد عامة سبورت نحن نلقاه وعل مسنا معدك عنكس وقعوا عدمة أغريبا يبل أبزح الجوان زين كلوات إزيك عدمة كنا تسلوا قديتاري ويس أماراتي يزار ربا كم زلوا إتيت سبساب وسيغير الدم كابزيف توسخي ولا كافتن مرغوان روجرس نمسجار كبروسن السبرة زرب قلت فنتنبرة قداي قارناتشاقن كم نقدي تصاوتاي مسترقن زمك إيار زيكونه كم ملو بملو استفلي ترانزاكشنز والسريوم قارناتشو أفتح تحدش سلطان بلو تشابي ألونسو قبل متقليلو كم زلز فلتيوم تشلسي كنزب نملاس قوام مشتاك تركب عبد زود 20 كلتن عام التصاوتاي 40 كلتن نتبحم 100 مليون باوند واقع كوان تغمتت مساستون فيلاغن أب معدي زر زلام أبز حلفة كرامات غارناتشو كاب مانشستر يونايتد ب4 مليون باوند دحر مسغارو اب ستانفورد بريج أبز حلفو نصل عامة سبورت مجمريا مستا غانتان مسمار تقاليسيوم اب 43 طلالا صوتا دما شمونت شوتتا تمزغيبوم اماراتيتاتا ابز غمغمل زلوان كاب ايطالياويت كلوب روما تقداسنتن نحلو استون فيلا غن كتمنو ابرتيات دفالا ازي كمزيل نحلو اسلطان اوناي امري بتاريخ اب عبيت كلوبات بقعتهم استدخمت تهوب زلوم تصاوتا محيال بلص وصيت زغبه አሰልጣኒዮም አስቶን ቪላ ካብ ሞርጋን ሮጀርስ 130 ሚሊዮን ዩሮ አታው በመርካብ አባንካ ጌራ በመላው ደሞዝ ጋርናቸው ንምጥጣህን ሙቹ ናይድጊ ውዕላት ንምዝራብን ዘይተአደነ ፋይናንሳዊ ነጽነት አለዋ በዚካዛ አስቶን ቪላ በተመሳሳለ መንገድን ወሳነ ቼልሲ አብለላት ቃይ ኒኮላስ ጃክሰን ዘሎ ኩነታት ክትቀመሉ ትፍትን ምህላዋ ጸብጸባት ይሕብሮም أفقال زينا كباب 10 عامتات دانيا كوين زمرحة أنتوني تايلر كاب سلطان كورد زغبروك عند مخنياتات صعود صاطن قصال من سراين نايتي تراب بمتقاس كابرانነት كعس اجر عالم بوقعي كم استال يفليتوم كاب بريمير ليغن بي بي سي سبورتن زوص وقعو مغلصي كم زغلصوم دايريك لتعسر عامتات ميدا كعس اجري كم زغدفه يغلصوم ابناء كلباتن اغراو كعس اجرن لك 830 حدن بروفيشنال صوتات كم زمرحة زنغرلو دانيا تايلر لعل 16 عامتات تابع على وايد رجع الإنجليز 432 صوتات مريحهم بزيك كازا أب 2010 شوعتن كومدما 2010 نابستخايدة في تسامي اف اي كاب حاويسو أو نص وكف عبيتين اوشتهاجر نعد إنجليز ناوانجات صوتات مريحهم أب زرزر فيفا 10 4 عامتات زحلفة تايلر 263 أغراو صوتات مريحو يورو 2010 يورو 2010 4 وانج عالم 2010 كلتن كومدما أو وانج عالم 2010 شدشتن كم زمرحة ينقرلهم أبيرو 2010 دنمارك وكافافالي كريستيان إريكسن بسنك دخام لبي مسودغة قلتفن هوات زادحن نقبر مرس بمهاب آدما ساون آدار خيبيوم يخون مبر أف 2010 سلستن في تسامي يوروبا ليك أبزو مرحلو كاب ستاديوم مسوصو معرف مخاينن بإنترنتن كبير قسد كقات منقلهم كابا سلطان كلب روما نبرجو سمرين دما حيال بأسا قات إمومن بارو أيرسعن أمسكرم 2010 4 بريمير دي كبروسن زمز قولو تشلسن برماوزن أبزكايدو قدم 14 بيج أكار داب حد صوتا بمهاب كبرو سنة مسكيبيوم زي كمزلو كوينو حلافي ديانو كعس قرعد إنجليز هاواردو ابن تايلر حد كابتون كعس قرعد إنجليز فريم بلساتن عوتاتن حلفتي كبل كنو دون كلهم نموداتا صوتا وانجعلم نبولس ميو زمتن مخانو أقلحوم تصاوتاي كلب ريال مادريدن هاغراويت كانتا برازيلن فينيسيوس جونيور ناي قص مطبحت كيرو زبل زينا صعيبو استفلي ملكع حيزو بمقلقال ندقفت كعس اجري مزاربي ارست كفيتوم ازود 26 عامتات قعي برازيل نابزركب سبيشاليست كلينيك دحر مخاد ناي منغغان ناي قربتن مطبحتي كم زغبر يزنكرلوم ولا قام مجمريا تار استي نتي عبلوتي غز غير مطبحت زبل سيامن تطوابم كاف غازيتا ماركان كويس تايمسن زوصت صبصاب غن تحكمنا مطبحتي ايكون كبلا ينصرام انتاي دا اتي اغباب نتناي
ገጽ ቅርጺ ዳግማይ ንምቕያር ብመርፍእ ዝወሰዱ መድሃኒታት ከም ዝወሰደ ይሕበር። እቲ ሕክምና ድማ በኣብ ሚያሚ ዝመደበሩ ሓኪም ቆርበት ዶክተር አሌሳንድሮ አርካዮ ተዋሂቦ ይብል። እዚ ናይ ክንፊ ተጻዋታይ ድሕሪ መሪር ጥዑም ኣህግራዊ ጾታት ብቕጽበት ኣብ ክራማት ዝረኸበ ዕረፍቲ ነፍሱ ክከነኸን መማላኽዒ ክገብር መሪጽሎም። ቪንሰንስ ጁኒየር ኣብ ዋንጫ ዓለም 2026 4 ሸቶታት ብምቕጻር ብሉጽ ኣመዝጋቢ ሸቶ ብራዚል ኮይኑ ይዛዚሙ። እታ ሃገራዊት ጋንታ ግን ኣብ ዙር 16 ኣንጻር ኖርዌይ ኣብ ዘካየደቶ ጸወታ ብዘጋጠማ ስዕረት ካብቲ ውድድር ክትወጽእ ተገዲዳ እያ። ጸብጻባት ከም ዝሕብሮ እዛ ኣጥቃዒ ንነዊሕ እዋን ኣብ ኢንተርነት ብመልክዕ ኣቢሉ ዝመጾ ጸርፊ ኣብ ገጹ ለውጢ ከም ዝደለየ ይሕብሩ። እንግሊዛዊት ክለብ ማንቸስተር ዩናይትድ ንኮሎምቢያዊ ናይ ማእከል ተኸላኻላይ ክለብ ቦሎኛ ጆን ሉኮሚ ንምፍራም ናብ ናይ ምስጋር ውድድር ብወግዒ ኣትያ ከም ዘላ ተገሊጹ። ኣሰልጣኒ እታ ክለብ ማይክል ካሪክ ቅድሚ ዝመጽእ ዓመት ስፖርት መስመር ምክልኻሉ ንምድልዳል ኣብ ዝጽዕረሉ ዘሎ እዋን ብዛዕባ ምስጋር ተጻወቲ ናብ ሜዳ ኦልድ ትራፎርድ ዝምልከት ዝርብ ክሕይል ጀሚሩሎ። 28 ሚልዮን ዩሮ ወይ ከዓ 24 ሚልዮን ፓውንድ ዝዋግኦ ናይ መፋትሒ ዓንቀጽ ዘለዎ ሉኮሚ እዚ ማለት ድማ ማንቸስተር ዩናይትድ ይኹን ካልኦት ደለይቲ ክለባት بغت أمس بولونيا كزاراربا من قد زغفت يوم إزي كمزيلون كله دما أكايد سرحتا كليف كلاوديو فونيتشي بولونيا نلوكمي عبز كرامات متعدل انتدامت يوكوات كمزغل قال كمزات وطلو بقلسي أرغاقي تلوم إزود عسران شمونتن عمد كولومبياوي أهقراو توصاعتي عبز حج وانزلو وعلنا بني مودة عمت يأتو بمهلوم بولونيا كمتن لعلي كفليت كتحدد كمزي بالله فليت اللام مانشستر يونايتد مسكن بعل نوتشينغهام فورست برموزا مسلا كلبات بريمير ليغن كومدما إيطالياوين كلبات جوفنتوس إنتر ميلان وددر كتقبريا لوكومي أبزي قرب أوان أوان عالم 2026 مس هاجراويت كانتا كولومبيا ببزحي بمستاف حمشت صوتات نايت وددر بس قدامت 10 تحدى تسلفتي صوتا جميريوم باقلاو بروفايلو وقبات صاوتو تاكتيكاو بالحاتو زفلت لوكومي كم بولس زمن أو تخلخلاي كوينو تقلقيلو زلو تصاوتايوم انجليزاويت كلب برموز مس بنفيكان تصاوتاي تا كلب بورتغالاو ناي ماكل تخلخلاي انتونيو سيلفان مسغار كزازم اباف دك تركب مهلاوا تغليصوم زود 22 عمت تصاوتاي نتي بنصا مسرح مسغار نا كلب توتنهام استساغر ماركو سنسي قطاو متكاتا كوينيو كساغر امونغو برموز نتي تصاوتاي مولو بمولاب سمعك وصحن كلهم اب 20 مليون كساب 25 مليون يورو زبصح مسرح مسغار كود كم زغل دما ينكرلهم زي تصاوتاي مس بنفيكا زنبرو وعلكين نوح بممراسو تزنبرو 100 مليون يورو ناي مفاتيح عنقص واغا بخبير اوريدو يركبم اتي ورقاقتي نخفرارم دلو ابزغنلو وان بنفيكا تناي موداتا قتلا مبرات نغزيو عاغيتا طولام ات مخنيات دما اتا بورتغالاويت كلب افكال اي مصاري سور يوروبا ليغ افقدما ايغران صار سنت غالن افتا كايدو وسان صوتا افتا غانتا كله سلتدليوم كروشاوي تصاوتاي لوكا مودريج مس اس ميلان حدش نحد عمت وعلنا من نواح بقالات تسامعو كم زلو تغليزوم افكرامات 2025 كابريال مادريد بنصا ناف اس ميلان استصنبره زود 4 عمت كافافالي نعمتو سبورت 2026 اب ميدا سان سيرو زصنحو غزيه وعل كناوح مريصلوم ازي كروشاوي تصاوتاي قدم حجي زنبرو كافافلا دومس كم زلو كوينو صرياتو ادما 3.5 مليون يورو مستوسخي بوناس كركبيوم حدش اسلطان بيس ميلان روفان اموريم نلوكا مودريج نمصنح ازي قدامነት يبوك سرحلو كمصنحن كما قداس مرحي ترى تصاوتاين ممهر نناشتو ابالات كان تاغيرو كمزريو يحبر دحر وقعو فيرما مودريج اب استراليان زكايد قدم وددر مستاغانتا كرخب مدفت تحيزلوم ازي قديم تصاوتاي كاب هاغراويت كانتا كروشا بوقعي كمزلت صبصبات كرغاغصون كلو ناي موداتا هاغراوت صوتو دما ورح تكمت 2026 اف قدم نيشن ليغ انصار اسبانيا ككايد تسبيتي يبرلهم
ኣብ ሞዳታ ብብርጣንያዊ ህንዳዊ ሚሊዮነር አሚት ባቲያ ዝምራሕ ንሓባር ትካል ኣብ ሊቨርፑል ውሕድ ብጽሒት ክገዝእ ድሌት ከም ዘለዎ ገሊጹ ወዲ ህንዳዊ ቢሊዮነር ነጋዳይ ላክሽሚ ሚታል ዝኾነ ባቲያ ን18 ዓመታት ኣብ ኩፒአር ዳይሬክተርን ሓበራውናን ኮይኑ እኳ እንተነበረ ዝሓለፈ ሐሙስ ካብ ቦርድ እታ ክለብ ወሪዱ ሎም ሰለስተ ድሕሪ ቀትሪ ድማ ካብታ ጋንታ ወፂኡ ናብ ወነንቲ ክለብ ሊቨርፑል ፈኒዋይ ስፖርት ግሩፕ መንገዲ ቢቢሲ ኣብ ዝሃበ መግለጺ በአሚት ባቲያ ዝምራሕ ዝወከልን ንሓባር ትካሎም ኣብ ሊቨርፑል ስትራቴጂካዊ ውሕድ ወፍሪን ምግባር ድሌት ከም ዘለዎ ገሊጹ ይኹን እምበር ቢቢሲ ስፖርት እቲ ስምምዕ ምስ ወነንቲ ክለብ ሊቨርፑል ፈኒዋይ ስፖርት ግሩፕ ገና ከም ዘይተዛዘመ ሓቢራላ እዚ ወፍሪ ክግበር እንተራ ኮይኑ ድማ ከምታ ኣብ 2023 ዝተገብረ ተመሳሳሊ ስምምዕ ክግበር ዝካል ፈኒዋይ ስፖርት ግሩፕ ኣብ ሊቨርፑል ንዓለም ለኻዊ ትካል ወፍሪ ስፖርት ዳይናሲቲ ካብ 82 ክሳብ 164 ሚሊዮን ፓውንድ ውሕድ ብጽሒት ከም ሸጠትሉ ዝዝከር እዩ ሰላም ክትታልኩም ነመስግን ንሕጂ ዝበልና መደባት ስፖርት ነዞም ክንከታተሎም ጽንሕና ይመስሉ ነይሮም ኣብ ዝቕጽል መደብ ባህል ትሕዝቶ ክሳብ ንራኸብ ኣብ ዘለናዮ ሰላም ንኹልና